ذاك ابني خان الضابط، هسه هذا يقولون ما خان والله، ذاك ابني خان الضابط. اي الزمهم، حطوهم وكضضوهم تكضض ووقفوهم تقوقف، واهل دياله شبوا عليهم بنزين حرقوهم واقفين. وهذول ما خانت بهم الضابط، ذاك ما خان بي الضابط. 8 هو تاسع، ويست ويست، وهاي 3 سنين لا دولة طلبت أمه ولا دولة طلبت أبوه، طلع من فطر القاع راح للدولة ما يخالف. بس أريد هذا الآخر، ذولا يتامى ربيتهم بالمخازن مال دولة، واللسانة مخازن مال دولة، الشتاء بارد وبالصيف نار حديد ورابية، ويوم الله ويوم الله ويومكم ربيتهم بالضيم، أنا أشدلهم بالبيوت. وذاك يلزم اخوه واقف كبوا عليه، وهذا الثاني يريد احد ميت يجيبون لي بزاية يجيبون بشهادهم ببعض الاخر. بطلت بعد، قلت ما اريد، ذاك يزد منه يما، ذاك يزد، اريد هذا لا يهمني، يجيبون بشهادتهم، اريد بس هذا يا يما. دودي النار كله، لا ادري بروحي ولا ادري باولادي، ما ادري بيهم كلهم، نايمه بالحديد والليل هذا كله ارمي. يما شلون حرقوك، تعور يما، ام داني عند الدشقليد، هذا الليل ما نايمته 3-4 سنين، والله ما نايم الليل، اروح لليمه نوموني ما ينوموني، اتعارك يوم البنين اقول لها نومين الليل كله، وحق ام البنين ما شايف النوم بذن عيوني. اي للطبيب اقول له اضربني ابره مال الموت خلنا اموت وانا تعبانه يا امي، بس اشوف هذا بعيني، بس ينطوني اياه. ذاك ما شفته يا اول الرخيصات، ايش ما شفت منه كل شيء، ما شفته ولا حبيته ولا شميته، لو حط بي 400 طلقه يعني 100 طلقه حاط بيهن يعني، كل شيء ما شفت منه رخيصات ايش. واروح لك بدوى يا يمه انشرها لهم للحكومه، بلكي يشوفون له هذا، بس الواحد هذا يجيبونه لي، بعد كل شيء ما اريد يا يمه، والله ما نايم الليل والنهار، هذا النهار كله حصر علي. هذا يجيب لي خبز نص الليل ويعطيني، يقول لي ما تاكلين يمه، اكلي، اقول له ما اريد يا امي، بلكن الله، بس هذا يا يمه فدوى اروح لك فدوى، بس هذا يجيب لي، بطلت من ذاك والله، حتى ما طلبوني، ما قالوا هذا ولدك مات، يشرقوا مال دياله. يا يمه اروح لك فدوى يا يمه، الدهر عليك، ما اريد الصبر، خلنا نموت، ما اريد الصبر بعد، ايش اللي فيه الصبر؟ حتى من اولاد ثلاثة بعد الصبر شو اللي فيه؟ شو اسوي فيه؟ لميتهم بالضيف ثلاثة اثنين وهذا الثالث، يا ام رحمة الوالدين بس شوفني بشوفتك، بس يطلعونهم ويشوفونهم، حتى لا ميتين يجيبونهم، اشوفه ميت ميت، بس احبه، وهذا هو وانا اموت وياه بعد، اخته ماتت ويا ذاك، انا اموت ويا هذا. يا عيني يما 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 يا يما يا زفران يما، ام داني يما، ام دضلتي جن فضلت ربيتهم بالضيم يا خاله، والله مات ابوهم بعد ولد ومات، وربيتهم لساني من المخازن، لساني والله من المخازن اللسان، وكنت الطفل ويشوفني بالشدة ذلي تغطى بيهم، حتى المداد اعطى عليهم، وبالصيف نار حديد يشوي يا خالة، بدوك قاعدين حدا الشجرة قعدهم يا خالة، بدي بس شوف هذا، كل شيء ما اريد، بس هذا شوفه لي، بطلت من الاولية. ذاك هو واجب باع الضابط، وهو واقفين حرقهم حرق، جاب عليهم نفط الضابط، ولو ينطون الضابط يمكن اسوي مثل ما سوى بي، ما رتب عليه واموته بسرعه، لا اكل سنوني، بس ما اعرفه ما اعرفه، هيك اول رخيصات هيك، والله رخيصات هيك، اشتهين طير بحلقي، كل شيء ما شفت. لو ندري ان حبوب عنا يمشون نموت ولا فقدهم.